السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين الاتحادية الجزائرية يعني وين ستفصل في هوية المدرب الخضر الجديد يوم الأربعاء ولا الخامس، أقصى تقدير زعما كاع يديروا طابلو يوم الخميس، الأربعاء الخميس ما التالي كاع بين المدرب هذاك تاع نيجيريا او مدرب البوسنيا. الاتحاد الجزائري سوف يفصل في هوية المدرب الخضر الجديد يوم الاربعاء او يعني كاع يكثروا خميس. هذه هي صحيح، ما بقاش باش نخدموا نبقاو حنايا ماتش يتعاود ولا بغيتو ديروا لنا تاع ماتش. قلعتو مباراة سوف تعاد، درتو لنا المدرب سوف يبقى، المباراة سوف تعاد قلعتوها ودرتو لنا المدرب سوف يبقى. ما كانش كاع هذه، ما كانش حاجة اللي وليتو تحوسوا، الحياة اللي وليتو تحوسوا عليها ما كانش، ما كانش ما كانش ما كانش. انا نقول لكم اش غير هاد الهضرة تبدل تعطيه تبدل تعطيه تبدل تعطيه، ما كان والو. الناس كانت تخدم، وليد صادي ما هدرش ما هدرش ما هدرش، الناس تخدم. هذه قلناها للمصاروة 2010 mais qualifié نا coupe du monde وماك ما صاوب ونروحو للفيفا غادي نوسخو الدم تاع ال drapeau تاع الفيفا بالدم، غادي نوسخو غادي نديرو غادي منا. رد عليهم مسؤول جزائري، شا قال لهم؟ قال لهم نحن نعمل لا نتكلم. هذه قال لهم حنا نخدمو، حنا ما غاديش نهضرو، حنا روحنا. وقال لهم اللي ما يدير يدير. هذه هي وليد صادي كيما هكا. وليد صادي ماشي طالق كيما كان ستي، طالق امين العام في الشروق، طالق ال manager في النهار، هو يهدر مع وين يهدر، ال manager الاخر يهدر مليه، الصحافة تهدر مليه، في الفيسبوك يهدروا. بصح وليد طاب خدمة، روح شوف هذاك، شوف لا هذاك ما بقاش، هذاك منا هذاك منا، ي négocier حتى على الاموال، ي négocier حتى مهما كان اسمه ي négocier مع الاموال، ماشي يعطيها هي تشوف سنيله 2026 وين راهم الاهداف؟ ما كاش ما كاش كاع هذه، ما كاش. في الفيفا غادي ما يخلعوش. حاول deux كاين زوج اهداف deux coupes d'Afrique ما كاش، كاين direct منا direct. شكون هذا؟ شكون هذا؟ انت شكون؟ واموال 200 وشي بدون اهداف، غشتي هنا ولا؟ اموال هذو اللي باينين بلا اللي ماشي باينين. اموال هذو خاطش هذا المدرب اللي راح غادي من بعد ماشي ضروري، من بعد غادي يكتشف بانه كان في ايادي اخطر عصابة في كره القدم في العالم اللي ما تكونتش كاع. غادي من بعد يفيق اكبر خونه كان هو مأمن فيهم، غادي من بعد يفيق باللي كان يعني في ايادي تاع اكبر خونه سراق، يخونوا بالقانون، يخونوا بالكرافطه normal، الاعلام يصور طاق طاق هما يخونوا normal عادي. انا نقول لكم الاتحادية الجزائرية لكرة القدم ستفصل نهائيا في هوية الناخب الوطني الجديد يوم 21 فبراير الجاري خلال الاشغال المكتب الفيدرالي المقرر يعني المقر بمبنى دالي ابراهيم. الحمد لله يا ربي وين ولات عندنا وردينا المقر الى دالي ابراهيم بعد ما كان في دالي دوحة، كان عندنا اتحادية في دالي دوحة. انا قلت لكم الاتحادية اللي كانت هنايا يعني تنيي ودير ال cachet وصايب، كان كلش في الاتحادية في دالي دوحة، والذي سيحضره كل اعضاء المشكلين للمكتب الوليد صادي، وهذا من اجل تقديم اراء الاخير والنهائي بخصوص خليفة المدرب المنسحب. وكانت اللجنة التي اختارتها الفاف من اجل دراسة السيرة الذاتية للمدربين المرشحين لتولي زمام العارضة الفنية في المرحلة المقبلة، والتي يترأسها المدير الفني الوطني عامر منصور، قد عقدت آخر اجتماعها أمس، يعني إذ قامت بدراسة آخر مقترحات الستة التي كانت من بين أيديها قبل أن تستقر على يعني اسمين فقط، ويتعلق الأمر بالبرتغالي بيستوري صاحب 23 سنة والبوسني صاحب 60 سنة. وسلمت هذه اللجنة تقريرها النهائي لهيئة والي تصادي، والتي راجعت الفصل يعني من نهائي في هذه المسألة إلى يوم الأربعاء، يعني أجلت المقبل موعد انعقاد اجتماع المكتب الفيدرالي، أين ستكون الفرصة مواتية من أجل مناقشة هذه القضية مع باقي الأعضاء. ولأن كان الاتحاد الجزائري قد أرسل الأربعاء الماضي مسودة عقد ثنائي مرشح للشغل منصب، يعني من عقد يعني من الثنائي المرشح لشغل منصب المدرب الوطني، يعني هذاك تاع نيجيريا ولا تاع اللي كان قال بالسويد هذاك. وهذا من أجل دراسة البنود والتي يصر صادي على تواجدها في عقد الناخب الجديد، على غرار الإقامة بالجزائر ومتابعة مباريات البطولة المحلية مع عقد اجتماعات دورية بمدربين فرق البطولة، دون الحديث عن إشراف والاهتمام بالمنتخب الوطني المحلي. شو كيفاش يعني يعطيك دراهم تخدم، لازم تعرق وتبرق، لازم التريكو يتشمخ لك. هذيك عندك 14 لاعب، 1 باين، 2 باين، 3 باين، 4 5 6 7 8 9 10 11، ايا تجي دوك 4 زيادة، كل خطره يبدل بيناتهم، خطره بالرحمة مليح، خطره بالرحمة ماشي مليح، خطره بالرحمة قلبو مستر، خطره بالرحمة طردو، خطره بالرحمة حصلوا فيه باللي هو دير مشاكل، خطره بالرحمة ما بغاش يمد الخامسة، مد الخامسة. كاش العمل داي برك، هذه هي اللي نعرفها انايا. الجزائر قبل كل شيء، يعني ما كاش بن عمك ولا خوك ولا تولي الجزائر قبل شيء، كل شيء. هذه هي. لازم كيما هكا لازم تخدم. ولازم الناس تخدم. لازم الناس انت حاسب باغي هاكل. شو بيه شفت اللقطة تاع بلايلي مع الحاكم، والحاكم جايح، الحاكم normalement فما كيخرج له حمراء، والحاكم جايح ما قال حمراء، روح دوش، روح قيس الصابون على روحك، روح اللهم قرا له كاع. والحاكم كان والو، حاكم كان مليح تشوف. نقولها لك ماما كان ما يقرا علاش فماك الحاكم. كان مكاش مقارعة، كاع المقارعة مكاش والو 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 والو، يقلط يخلص. نقول لك بزاف مساكين مرضى، كاين بزاف مرضى. الله غالب. هذه هي. استخدم خويا، تحية الجزائر، انا موراك، اجمل صديق. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما دائما معكم جديد. اللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا ان شاء الله. صحيح.